هيا les jeunes اكتيفونا شوية، هيا شوية حطب شوية منا شوية l'ambiance. يا خويا حنا كي نشعلوا النار ونجيبوا الحطب تا واش دير؟ يا ودي واش بيك يا صاحبي، نرقد غير شوية وكي تفروها نوضوني. والله الا عياونا الدراري هذو والحاج تخضر، والله الا عياونا كيما درنا معاهم حصلنا. قال لي افتح لي حانوت، كنت ناوي نحج بيهم على ربي ساعة، قال لك افتح لي حانوت، فتحت له حانوت عاد ما ينوضنيش ل 12. والله الا هبلنا، ما لقيت ما ندير معاه، ربي يهديه وخلاص. سي عافية الحاج المقراني، هذو هما الشبيبات تاع ذا الوقت. ما يكون يخرج من ديك الدار تقول ليه الاخرى هذيك كاسندرا ولا واش يقولوا لها. والله الا عياني يقبض دوك الشعيرات، يكسل منا يكسل منا، دير الرجال دير الله يهديهم وخلاص، ما لقينا ما نديرو. يا واش حدير؟ سي عفو خلاص سي عفو. الناس تصبح نايضه على 6 تاع الصباح تسترزق، ولا لا ينوض على 12 ولا الوحدة باه ينوض. الله يجعل الخير وخلاص. والله الا ملينا من هذه الشبيبة، لا اله الا محمد رسول الله. تيراراراي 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 تيراراراي. يا طفل يا اسامة، يا طفل اخرج افتح حانوتك ساعة وانت في الدوشة. اروح منا تي بارك الله وين في يديك. قلت لك طاطا فاتي حاطيني 4 بيض كي يجيبوا على ما يخلص. ما كاش كريدي، عيتوني بكريدي، هيا خرج من هنايا، ما كاش كريدي كاع. مالا كي يجيبوا على ما نقولها لك. يا ودي خلاص خلاص، اللي نقول لك نروح نقول بولي نقول بولي نقول واش بيه. سلم لي على بوعلام بزاف بزاف، صح سلم عليه بزاف، صح هيا تهلا هيا صح. كي صامت هذاك بوعلام، صامت كي هو كي مرته. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أعطينا كيلو سكر وسام. ها راجل وحدك روح تعيني صاحبي يا كاع مش كاين صامت فور انت. ودي كيف صباح ربي هذا تخدم على روحك راهي الزوج نور. تعيط طلعت على الشريعة. الصامت هذاك اللي راه جاي يا حسرة. الاولى يقول لي اعطيني قهوة. اسامة صباح الخير، واش راك؟ صباح الشر. يا خويا راك جايب لنا قهوة اليوم. هذا راهج ماشي قهوة صاحبي، هذا راهج. اسامة هاطيني unité، هاك لا عندك unité اعطيني unité. الله الله. ما عنديش les unités، ما تزيدش تقول لي على les unités، تساعدك هكا؟ ها دوك النواظر عندي خارجه اليوم. اعطيني 10000 نفليكسي، اعطيني دوك النواظر. ايش واش بيك راك مريض؟ فيها كورونا، كورونا تعرف في فيروس كورونا؟ هذاك راني مريض به. لا حول. تساعدك هكا؟ صح فيك كورونا صح. كورونا ايه كورونا، لو كان جا بنادم انا هو déjà. تساعدك هكا صاحبي؟ ربي شافيك. اسمح لي. لاباس اخ مليح، اسمع. لاباس. اخ مليح لاباس. اسمع، رد بالك، اسامه تعرفه؟ وش بيه؟ راه بيه مرض الكورونا، رد بالك، ماني قلت لك انا. ربي شافيه يا خويا، ربي شافيه، الله يبعث. مليح لاباس. اسمع، اسامة راه فيه فيروس الكورونا، رد بالك. كورونا؟ ايه، رد ربي بالك. شافي، ربي شافي. واه، لازم عليا ن publier ال photo تاعو في ال groupe الشباب اللي فيه الغاشي، لازم باش الناس قاع تسمع. أول إصابة بفيروس الكورونا في الجزائر في الشباب. حتى اليوم مصلحة الأمراض المعدية بمستشفى محمد بوضياف. يا والله هذا ماشي اسامة نيه. اشتبهوا في إصابته بفيروس كورونا القاتل، وهو يعمل بإحدى ورشات البرواقية. يا العلجيه، يا العلجيه. وش بيك يا روح تلعب، امشي يا روح، يا روح تلعب، هيا امشي. الو، وين ما تجي؟ قلت لك ما تجينيش يا سيدي، ما تجيش. ودي كيف ما نجيش يا بابا؟ ما كاش منها، ما كاش منها. يا ما تجي، كيف نكذب النشر والامن ولا كيف هذا؟ ودي كيف التلفزيون تمسخر بأنا، يديروني في التلفزيون. يا سيدي اخطيني، ما تجيش، تحوس تعديني بالكورونا هذا ولا شكون؟ اخطيني يا سيدي، ما تجيش. والله غلط جاي. ما تجيش ليا. يا خويا هذا راه ولا قد من نيتو. non non صاحبي، non non.